السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثر الحديث عن هذا المثلث الذي اقترن اسمه بالرعب، حتى أن البعض ذهب بتسميته مثلث الشيطان. وسنذكر لكم أفضل 10 نظريات من رأي العلماء في تفسير مثلث برمودا. 1. هجوم القراصنة. قد تكون هذه النظرية أضعف التأويلات في ماهية مثلث برمودا، وهذا لفشلها في تفسير سبب اختفاء الطائرات، وهي تأول سبب اختفاء كثير من السفن هو القراصنة الذين ينشطون خصوصا في هذا الجزء من المحيط الأطلسي. وكانت القرصنة وراء دمار واختفاء العديد من السفن الكبيرة في الماضي في أجزاء مختلفة من العالم. 2. المجال المغناطيسي. تعلل تلك النظرية أن السبب الجذري وراء السمعة السيئة لمثلث برمودا هو المجال المغناطيسي للأرض في تلك المنطقة بالذات، وخاصة لها تأثير مباشر على البوصلات. بمجرد الاقتراب من مثلث برمودا فإنها تدور بسرعة، وتتوقف معدات الملاحة عن العمل، لأن هذا المكان يعتبر واحد من 2 من الأماكن على سطح الكرة الأرضية التي ينتج بهما عواصف كهرومغناطيسية التي تنشأ تحت سطح الأرض ثم ترتفع للأعلى في الغلاف الجوي وتختفي وراء الضباب. وقد يكون هذا وراء اختفاء وتلاشي بعض السفن والطائرات في تلك المنطقة. 3. تأثير المذنب. وتقول بأن مذنب سقط من الفضاء الخارجي منذ الآلاف السنين بتلك المنطقة، وهذا المذنب قابع في أعماق المحيط وينتج عنه موجات كهرومغناطيسية، والتي تسبب تعطل جميع الأجهزة الملاحية سواء للسفن أو الطائرات. وفي غياب الدليل تعتبر تلك النظرية فرضية وغير واقعية ومثبته بدلائل وبراهين. 4. غاز الميثان. تلجأ تلك النظرية إلى تفسير تلك الحالة التي ينفرد بها مثلث برمودا ومنطقة أخرى إلى أن غاز الميثان هو السبب الرئيسي لسمعة مثلث برمودا السيئة. ووفقا لهذه النظرية فإن فقاعات من غاز الميثان تقل كثافتها وترتفع إلى سطح الماء، وبالتالي تقل قوة الطفو بالماء، ولهذا السبب عندما تدخل السفن إلى تلك المنطقة لا تستطيع الطفو فوق الماء لكثافة غاز الميثان، وربما تغرق دون ترك أي أثر لها. أليس من المعقول العثور على بقايا تلك السفن حتى في الأماكن القريبة من مثلث برمودا؟ ومن الغريب أيضا أنه لم يتم العثور على آثار لغاز الميثان. 5. مدينة أطلانتس، والتي يصفها الكثير بأنها أعظم الحضارات الإنسانية على مر التاريخ البشري. البعض يقول إن تلك المدينة وهذه الحضارة انتهت بأكبر كارثة طبيعية عرفها الإنسان، والبعض الآخر يرى أنها مدينة في خيال أفلاطون فقط وليست لها أي صلة بالواقع. جزيرة أطلس أو أطلانتس أو أتلاتس قارة افتراضية أسطورية لم يثبت وجودها حتى الآن بدليل قاطع ذكرها أفلاطون في محاورتين مسجلتين له، تيمايوس وكريتياس، وتحكي عن ما حدثه جده طولون عن رحلته إلى مصر ولقائه مع الكهنة هناك وحديثهم عن القارة الأطلسية التي حكمت العالم. ألهبت خيال الكثيرين من الكتاب ومنتجي الأفلام لإنتاج عدد ضخم من منتجات الخيال العلمي التي تدور حول هذا الموضوع، وتلك النظرية يدعمها كثير من الباحثين الذين يعتقدون أن تلك المدينة كانت تقع في مكان ما بالقرب من جزر البهاما، ويعتقدون أن تلك المدينة غرقت لسبب ما، وأنها كانت تعمل بالطاقة التي يتم الحصول عليها من بلورات قوية، وبقايا تلك البلورات هي السبب الرئيسي في سمعة مثلث برمودا السيئة، وهي المسؤولة عن التشوشات التي تحدث للأجهزة الملاحية في الطائرات والسفن. ولكن كمثيلاتها من النظريات السابقة ليس هناك أدلة أو براهين. وأي صخور تلك التي تصدر مثل هذه الطاقة الجبارة والتي ما زالت تعمل لعصرنا هذا؟ 6. السفر عبر الزمن. حلم يداعب خيال الكثير من العلماء، بل أن الكثير منهم يجرون عليه التجارب والأبحاث في محاولة منهم لتحويله إلى حقيقة.
ولكن ما هو الممكن وغير الممكن في هذا الموضوع؟ ربما لا يخفى على الكثير من رواد هذا القسم أن السفر عبر الزمن ممكن نظريا فقط وباتجاه واحد، وهو ليس سفرا بالمعنى المفهوم ولكن خروج عن زمننا على الأرض والانتقال عبر زمن آخر إن صح التعبير. وعن هذا آيات كثيرة في القرآن الكريم. يقول الله سبحانه وتعالى: ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. الحج 47. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. السجد 5. وفي آية أخرى يقول سبحانه وتعالى: تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. المعارج 4. وفي آيات أخرى كثيرة نجد أن الله سبحانه وتعالى يخاطب أهل الجنة وأهل النار بصيغة الماضي، على الرغم من أن هذه الأمور بالنسبة لنا لازالت في علم الغيب. هذه النظرية هي واحدة من النظريات الأكثر شعبية، على الرغم من حقيقة أنه لا يوجد شيء لإثبات ذلك. في الوقت الأعوجاجي نظرية تدعي أن سبب هذا العدد الكبير من حالات الاختفاء هو السفر عبر الزمن. وبعبارة أخرى يقول هذه النظرية أنه كلما في برمودا فإنه إما يثير للوراء في الوقت أو لبعض الوقت في المستقبل. هناك أيضا الناس الذين ذكرت رؤية النفق على شكل سحابة ضخمة في جميع أنحاء المنطقة، والتي يعتقدون أنها نفق للسفر عبر الزمن. 7. أخطاء الإنسان. يعتقد أن السبب رقم 1 لحالات الاختفاء فوق مثلث برمودا. تنص هذه النظرية أن كل ذلك حدث نتيجة لأخطاء بشرية. المنطقة المحيطة مثلث برمودا تتكون من سلسلة من الجزر، كل مشابهة جدا لغيرها. بسبب هذا فإنه من الصعب جدا العثور على طريقك هناك. وعلاوة على ذلك فإن سوء الأحوال الجوية والعواصف إضافة إلى عامل خطر. مرة واحدة كنت فقدت، يصبح من الصعب جدا العودة للوراء. أيضا فإن مساحة تزيد عن مثلث برمودا يواجه الكثير من الحركة الجوية، مما يزيد من احتمال وقوع كوارث. 8. خارج كوكب الأرض. هناك اختلاف طفيف في النسختين من هذه النظرية، ولكن الفكرة الأساسية هي نفسها. النشاط الغريبة هي السبب وراء اختفاء العديد من السفن والطائرات. إصدار واحد ينص على أن كل شيء يحدث نتيجة للأجانب أو الكائنات الحية من الكواكب الأخرى بخطف الناس، في حين أن النسخة الأخرى لديها مقاربة مختلفة قليلا على ذلك. تقول أن الطائرات والسفن والسفر على المنطقة نفسها في بعض الأحيان هناك في ذلك الوقت عندما الأجانب ألا يفترض أن يكون السفر بين كوكبنا ولهم، ثم يتم أخذ هذه السفن على طول تلقائيا إلى بعد آخر، أو قد يكون من يدري حتى إلى كوكب آخر تماما. والأشياء الفقراء غير قادرين على العودة إلى الوراء. يبدو أو على الأقل هذا ما يجعل نظرية كنت تعتقد، على الرغم من حقيقة أنه لا يوجد أي دليل. هذه النظرية هو إلى حد بعيد واحد الأكثر شعبية، واستحوذت على مخيلة كل واحد. أكثر من ذلك بعد الإفراج عن فيلم ستيفن سيبلبرغ لقاءات قريبة من النوع الثالث. 9. قاعدة عسكرية أمريكية في المنطقة. 51 قاعدة عسكرية تابعة لسلاح الجو الأمريكي، وتلك القاعدة يتم بها اختبار لأحدث المعدات العسكرية بأمريكا، وتلك المنطقة تدور حولها كثير من الأقاويل، فقد كثرت الأحاديث حول مشاهدة الأطباق الطائرة فوق تلك المنطقة. وأيضا بالقرب منها توجد قاعدة بحرية أمريكية في جزر أندروس في جزر البهاما. ولعلنا نتذكر هنا مصر للطيران رحلة 990 في 31 من أكتوبر 1999 قتل 217 شخصا في تحطم بوينغ.
ب767 إلى 300 تابعة لشركة مصر للطيران. رقم الرحلة 990 قبالة ساحل ماساتشوستس الأمريكي بعد نحو ساعة من إقلاعها، ولم ينجو في الحادث أي من الركاب. 10. الطقس. هذه هي واحدة من النظريات أكثر عملية شرحًا والتي تفسر سر مثلث برمودا. يشتهر المحيط الأطلسي بالعواصف والأعاصير وسوء الأحوال الجوية. العواصف العنيفة والأعاصير التي تتسبب في موجات لترتفع ل 80 قدمًا أو أكثر، إضافة إلى أن التيار القوي للتيار الخليجي الذي يكاد يكون من المستحيل للهروب. حتى أكثر خطرًا يتربص تحت المحيط، لأن هذا هو أعمق منطقة في المحيط الأطلسي، وموقع الخندق بورتوريكو. وأيضا خطر آخر أكثر خطورة هو العمق الكبير لتلك المنطقة، ومن الصعب الوصول لقاع تلك المنطقة، مما يصعب العثور على بقايا الطائرات والسفن. وإن تم رأيكم شاركونا رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لمشاهده كل جديد.